السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. Do you think that God can intervene in the universe as he wants, or is God too bound by the laws of science? The question of whether God is bound by the laws of science is a bit like the question, can God make a stone that is so heavy that he cannot lift it? ولد الفيزيائي البريطاني ستيفن هوكينغ في 8 يناير من عام 1942 ميلادية. حصل على درجة البكالوريوس في الفيزياء من جامعة أوكسفورد عام 1962، ثم حصل على درجة الدكتوراه من جامعة كامبريدج في الرياضيات التطبيقية والفيزياء النظرية عام 1966، علما بأن له العديد من المؤلفات والنظريات ولعلها أكثرها شهرة تلك المتعلقة بالثقوب السوداء. وتجدر الإشارة إلى أن هوكينغ توفي في شهر مارس من عام 2018 بعد صراع طويل مع المرض، تاركا خلفه إرثا عظيما في مجال الثقوب السوداء والزمن والكون. نشأ ستيفن في عائلة صغيرة مكونة من والده فرانك هوكينغ ووالدته إيزابيل هوكينغ وأشقائه الثلاث إدوارد وفيليبا وماري. عندما بلغ هوكينغ 21 من عمره، اكتشف الأطباء أنه مصاب بمرض التصلب الجانبي الضموري، وهو مرض عضلي مزمن جعله عاجزا عن المشي، فأصبح يستخدم كرسيا كهربائيا للتنقل والحركة. وبعد أن فقد صوته كليا، بدأ باستخدام جهاز متطور للنطق حيث ساعده على الكلام. وبالنظر إلى حياة ستيفن هوكينغ، يظهر أنه تزوج للمرة الأولى من جين وايلد، إذ استمر هذا الزواج لمدة 30 سنة، ثم تزوج هوكينغ مرة ثانية من إيرين ماسون، إلا أن زواجهما انتهى بعد 11 سنة، كما له 3 أبناء هم لوسي وروبرت وتيموتي. حصل هوكينغ على العديد من الجوائز وشغل العديد من المناصب المهمة في حياته، إلى جانب أنه كان أصغر عضو في الجمعية الملكية. ومن أبرز المناصب التي شغلها ستيفن منصب أستاذ الفيزياء في جامعة كامبريدج، علما بأن هذا المنصب لم يشغله إلا هوكينغ وإسحاق نيوتن. الميدالية الرئاسية للحرية، وسام كوبلي من الجامعة الملكية، رتبة قائد من بريطانيا. تناولت معظم مؤلفات هوكينغ الحديث عن الزمن والثقوب السوداء والكون بشكل عام، وفيما يأتي نذكر بعضا من أبرز هذه المؤلفات. في عام 1981 الفضاء العملاق والجاذبية الخارقة. 1983 الكون البدائي. 1988 تاريخ موجز للزمن من الانفجار العظيم إلى الثقوب السوداء، وكان ذلك الكتاب أكثر الكتب مبيعا. 2001 الكون في قشرة جوز. 2005 تاريخ موجز للزمن الجزء الثاني. 2010 التصميم العظيم. Without you, I remember myself, my name. Forgot about all you tried to change. Familiar was the sound of your voice as I continue to walk on by. It has been a year and now I'm living on the line. It has been a year and now I'm thinking. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.
that I'll be